شوف صعدوا المهندسين، عملية اعتقالات من قبل قوات الشغب. صعدوا المهندسين كلهم. قوات الشغب. حملة اعتقالات من قبل قوات الشغب على المهندسين المعتصمين. خلي يشوفون. شوف شلون جاي يصعدون بيهم. قوات الشغب اعتقلوا كل المهندسين المعتصمين.